Oui oui. معنا احد ضحايا مقابلة الدربي. اخويا، ان شاء الله لاباس؟ الله يلطف بيك اخوي، الله يلطف بيك. سايس روحك، سايس روحك. انت الساعة من احباء النادي الافريقي؟ ما نعرفش، ما نعرفش. ما لا تريكو لابسه يظل لي بتاع الافريقي هذا. ما نعرفش، يا متاع الافريقي يا متاع الترجي. الضربة فين جاتك بالضبط؟ الضربة جاتني في الراس، الضربة جت براسي. باهي، لو تحكينا بالضبط شنو صار، انت فين كنت قاعد؟ انا كنت قاعد الفوق مع الجمهور. ما أنا جمهور؟ ما نعرفش، يا جمهور الترجي يا جمهور الافريقي. Oui oui oui. ايه، ومن بعد شنو صار بالضبط؟ من بعد خطفوني وطيشوني في الجمهور الاخر. فانا جمهور؟ ما نعرفش، يا جمهور الترجي يا جمهور الافريقي. ايه، ومن بعد بالضبط شنو صار؟ بعد شلحوني في القريطة. فانا قريته؟ ما نعرفش، يا قريطة الترجي يا قريطة الافريقي يا قريطة الحماية. خوي، نلقى المسؤولين دايرين بيه. مسؤولين الافريقي؟ ما نعرفش، ما نعرفش، يا مسؤول الترجي يا مسؤول الافريقي. اي، انت بالضبط تو شكون ضربك؟ ما فهمتناش. ما نعرفش شكون ضربني، يا ضربني جمهور الترجي يا جمهور الافريقي يا جمهور الحماية، حبوا يحموني. ثم شكون طلع عليك؟ ثم الله يبارك الله فيه، جت وطلت علي. شكون؟ وزيرة الرياضة؟ يا ودي انا وزيرة الرياضة، امي امي. امك طلت عليك؟ هي، وقالت لي مازالت تمشي الماتش الا ما نحك لك الفلفل. يا. ان شاء الله لاباس، ان شاء الله لاباس. زعما شكون يهز البطولة السنة؟ شكون يهز البطولة؟ ان شاء الله تكمل البطولة، ما نعرفش، يا تكمل يا ما تكملش.